والله اكيد انا وعائلتي دائما يريدون يروحون لغير مكان واجيبهم المادة، يعني مكان العائلة كلش مريح خاصة بالنسبة للعوائل. هي المحافظة على النجاح هي الصعبة، مو انه بس تنجح، يعني انتم مستمرين بهذا النجاح واحييكم على هذا النجاح. والله يعني بالبداية اهنيهم على الالتزام الطويل ويا الزباين ويانا بصورة عامة. عاشت ايدهم وبارك الله بيهم، ونتمنى لهم دائما على هذا اللانس نفسه يستمرون وافضل. يعني بعض المطاعم تكون متذبذبه بالخدمة او بلا طعم، يعني تجي تجرب فد اكله معينة ترجع لهم اكله ثانية، يعني تجربها نفسها بعد فترة تصير عندك مشكلة، يعني الذوق يختلف عندك تماما. المميزات المهمة هنا الخدمة جيدة جدا، الاكل مالتهم بصورة عامة محافظين على نفس النسق على مدار ال5 سنين. انا من اول ما فتح اني موجود بمادو، يعني دائما اجي هنا. الكنافه دائما نتعنى لها، يعني تكون نحل بيها، فعاشت ايديكم على الترتيب وعلى النظافة والخدمة، ومتميزين دائما انتم.